وفي هذا المثال عندنا تمرين على كيفية الوقف. كيف نقف اختبارا أو اضطرارا على الكلمات التالية. فكلمة درجات، ورفع بعضهم درجات، كيف نقف عليها إخواني الكرام؟ سنقف على تاء ساكنة، ولو نظرتم إلى مصاحفكم تجدون الجيم موضوعة فوق التاء، يعني دلالة على جواز الوقف. فكيف نقف هنا؟ نقف على تاء، وبالتالي لا بد لنا من أن نهمسها، ينغلق المخرج ثم ينطلق الهمس هكذا. درجات، مرة أخرى درجات. انغلاق يعني شدة، انطلاق للنفس يعني همس. وهذا المد الذي مددناه هو مد عارض للسكون، جاء بعد حرف المد الذي هو الألف حرف ساكن بسبب الوقف، ومقدار العارض للسكون حركتين أو 4 أو 6 حركات. إذا نعيد الوقف على هذه الكلمة درجات هكذا. أيضا في آية الكرسي ورد معنا قوله تبارك وتعالى له ما في السماوات وما في الأرض. كيف نقف هنا؟ الأرض، لاحظنا نعطي الراء حقها ونعطي الضاد حقها من الاستطالة. نعيد الوقف مرة أخرى. الأرض، مرة أخرى أيضا الأرض. لاحظنا إخواني الكرام، فلا نقلقل الراء كما يفعل البعض، يقولون الأرض، أو البعض يقول هكذا الأرض، ولا نسمع صوتا للضاد إطلاقا. إذا لا بد لنا من بيان الراء وبيان الضاد. نعم هكذا. له ما في السماوات وما في الأرض، وما في الأرض. نعم بهذا الشكل. أيضا وأيدناه بروح القدس. لاحظوا إخواني الكرام، سنقف هنا على السين، وقبل السين الدال مضمومة فلا بد لنا، وكذلك القاف فلا بد لنا من إتمام حركة الضم، ثم ننتقل إلى السين ونعطيها حقها من الصفير والهمس والرخاوة. لاحظوا هكذا وأيدناه بروح القدس. القدس هكذا، ولا نقول القدس أو القدس. القدس هكذا لا يصح. أين ضمة الدال؟ القدس مع الضم والإرجاع. نعم. إذن أيضا لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. كيف نقف على هذه الكلمة إخواني الكرام؟ الدال، هذه الدال التي ترونها ستصير ساكنة، إذن الدال حرف من حروف القلقلة، إذا سكنت لا بد لنا من أن نقلقلها. قبل أن نقلقل الدال ننتبه إلى الشين الساكنة. الشين أيضا مهموسة ورخوة وفيها التفشي. إذن هكذا الرشد، الرشد هكذا. إذن قد تبين الرشد، قد تبين الرشد من الغي. كذلك هنا قد تبين الرشد من الغي، سنقف هنا على ياء مشددة، فهنا كما تعودنا يوجد النبر. حقيقة النبر موجود على الياء المشددة وعلى الواو المشددة دائما، في الوصل وفي الوقف دائما عندنا النبر، والغاية منها هو بيان الحرف المشدد. إذن قد تبين الرشد من الغي، من الغي، ولا نقول من الغي، من الغي هكذا وكأنه سقط من نطقنا حرف، فلا بد لنا من أن نقف بقوة إخواني الكرام. من الغي هكذا. إذا نعيد قراءة المثال. قد تبين الرشد من الغي هكذا. وكذلك في نفس الصفحة ذات الأمر وردت معنا كلمة فيها ياء مشددة، الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لو أردنا أن نقف هنا اضطرارا أو اختبارا سنقف أيضا على ياء مشددة، وكذلك لا بد لنا من النبر، فنقول هكذا: الحي الحي، ولا نقول الحي هكذا، إنما نقف بقوة كما ذكرنا آنفا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي الحي هكذا.